طيب انت في عزبة صغيرة ما فيهاش غير مسجد واحد، وهذا الإمام مبتدع ضال وفاسق عاصي، يبقى انت لما صليتش وراه مش هتصلي جماعة ولا هتصلي جمعة، لأن هو اللي بيصلي الجماعة بيصلي الجمعة. يبقى في الحالة دهيت لازم تصلي وراه، لازم تصلي ايه وراه. وفي البلد الكبيرة أحيانا في بعض البلاد بلد كبيرة وفيها مساجد كبيرة، بس في الجمعة يأخذون أنفسهم بالسنة وهي صلاة في المسجد الجامع. كل المساجد الصغيرة تنقفل وأهل البلد كلهم يصلوا في المسجد الجامع يوم الجمعة، وهذا الإمام مبتدع ضال أو فاسق ضال الفسق، إذا ما صليتش وراه مش هتصلي الجمعة، يتعين أن تصلي إيه وراءه. طيب يوم العيد البلد صحيح فيها مساجد ياما قال، بس يوم العيد يجتمعون لصلاة العيد في الخلاء، وابتليت بإمام مبتدع ضال أو فاسق ضال الفسق، إذا ما صليتش العيد وراه مش هتصلي، يبقى يلزمك أن تصلي وراءه. خدت بالك بقى؟ قال الإمام ولو صلى خلف مبتدع يدعو إلى بدعته أو فاسق ظاهر الفسق وهو الإمام الراتب الذي لا يمكنه الصلاة إلا خلفه كإمام الجمعة والعيدين والإمام في صلاة الحج بعرفة ونحو ذلك، فإن المأموم يصلي خلفه عند عامة السلف والخلف. اسمع: ومن ترك الجمعة والجماعة خلف الإمام الفاجر فهو مبتدع عند أكثر العلماء. خد بالك بقى، يبقى لما يتعين إمام لك في الجمعة أو في جماعة أو في العيدين أو في عرفة، يتعين هو إمام مبتدع أو فاسق ظاهر الفسق، يلزمك أن تصلي وراءه. فمن ترك الصلاة خلف المبتدع فهو مبتدع، لأن الصحابة ما تركوا الصلاة خلف المبتدع ولا الظالم الفاجر كما نقلنا. طيب خلي بالك بقى، في ناس بيخش الجامع بيلاقي فلان بيصلي بيستحي يطلع، يقول يعني أنا دخلت حسيب الجماعة الناس وقفوا الصف، همشي الناس هيقولوا إيه، همشي ليه؟ ده رجل أحسن حالا شوية، فيقول إيه بدل ما أعمل شوشرة يصلي وراه ويطلع يروح داره ويعيد الإيه الصلاة، عنده مشكلة برضه. قال الإمام: والصحيح أنه يصليها ولا يعيدها، فإن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يصلون الجمعة والجماعة خلف الأئمة الفجار ولا يعيدون، كما كان ابن عمر يصلي خلف الحجاج بن يوسف، وكذلك أنس كما تقدم، وكذلك ابن مسعود رضي الله عنه وغيره من الصحابة كانوا يصلون خلف الوليد ابن عقبة بن أبي معيط، وكان يشرب الخمر وكانوا يصلوا وراء، أما كان يتقدم كانوا يصلوا وراء، حتى إنه صلى بهم الصبح ذات يوم 4، كان سكران مسكين ودخل صلى الصبح، فصلى الصبح 4 ركعات هم وراء. فلما انصرف بعد 4 ركعات من الصبح التفت قال: أزيدكم؟ قالوا: ما زدنا معك منذ الصبح في زيادة، ما مش كفاية زيادة زدته، ولكن لم يتركوا الصلاة خلفه.